Okay، كازويا ضد. الصراحة اتوقع ال match up even، اتوقع. لا، الصراحة سلطون، سلطون احسن. انا اتكلم عن الماتش اب، ما اتكلم عن اللاعب، بس صح، سلطون طبعا احسن. match up يعني. match up يعني winning match up، losing match up، انا اقول even، صح؟ even even. Okay، بدأوا يمشمشون. Nice side B. كل حد، كل كازويا في العالم يسوي هالحركه، out of ال ledge side B، وايد predictable، حتى يوم يكون عندهم عشان ال rage. عشان شي خسرت اصلا، كله من هالحركه، out of ledge side B. شوف، okay، غير mix up الصراحه. لا لا لا، كيركس، شوف كيركس عنده شوي brain cells، he does not mash. Nice spot dodge، بس بعد ما كمل ال nice anime moment. Okay، هذا true combo، في عنده ال crouch jab فيها وايد hit stun، تقدر تسوي combos منها. What happened؟ شو يا اصلا صح؟ كيف؟ سلطون، سلطون ما كان عنده jump. ايه، هذا down smash استوى ترى auto turn around، فهالشيء ساعات يخرب عليه. Zero. What؟ كنت حسب سوى ال input، طلع سوى down B، كان شي rage drive ما فاز. Nice. لا، ليش تسوي؟ مو لما تسوي down B يخوز بعد. ما يفوز، ما يفوز. يوم تسوي grab او تسوي ال input كانه مال شوريوكن، نفس الشيء، يكون ال true confirm. اوف، electric to back air، بس ما ادري ايش سوى back air، سوى بالعكس. ده ال rage ده، أوف. خلاص. صعب التعليق. شكله اول game حق فيليكس. فيليكس built different. بس لا لا لا، عارف ان سلطون بيفوز ال set كامل. ايه، game 1 does not matter. Nair على طول صاير بال spike. Does Calyx know how to wave dash؟ اوه. Rage drive. By the way, Looker, there is an input. يعني you dash and then C stick downwards. It does the wave dash. مو بلازم تسوي ال input هي هي هي. كامل. لا، بس قلت يمكن بعد ال side B على طول يجيب بال rage drive. ترى تعرف لوكر هذا؟ ها، احسن واحد في الامارات، بس ما يجي. لانه يخاف. Anyways. يخاف؟ في two inputs حق ال wave dash لوكر. Either the normal one اللي كانه input مال شوريكن بس without inputting neutral B، او تسوي dash forward with C stick downwards at the same time. تستوي ال كيلكس فاز game 1. 1 second، C stick down، yes، exactly. كيكس فاز، صح؟ ايه. 1. أوف، لعبتي. زين والله. فريمر. لازم الاغنية الصح. لازم، صح، خاصة تكن. اوف، تكن هاي، صح؟ تكن، ايه. ايه، okay. New World Order، ما يسمع شيء اصلا عندنا. ماشي، okay، ديتو مرة ثانية. Nice. كيلكس من متى يلعب بكازيا ما ادري، بس he's doing well. ال map عادي من ال tournament. هو يعني؟ نفس Final Destination، بس اذا اللي وياك ما عنده عادي مشكلة. يعني، عادي. Okay. اوه أوف. Loops. آه. لا لا، سلطان عصب، Liquid سلطان، شو هال combo؟ اوه. اوه، okay. Okay، انتحر؟ لا. نفس ال game اللي طاف. حرام، انتحر فيه؟ لا، يمسح. اوه. اه. Unfortunate SD مرة ثانية. Okay، combos، loops. لا لا، عصب والله، عصب. اوه shit، zero death مرة ثانية. ايوه. غلط. لا، سلطان غلط. Built different. وين sponsor؟ ما حسب ال SD. Wow، سوى down throw taunt. يستوي تسوي SD من ال Electric Wind God Fist؟ لا، كيرك ما شفت سوى down throw taunt اللي تضرب. Okay، لا، لان سوى DI away ف does not connect at this percent. حلو، المفروض يموت اذا ما غلط up smash. كيف غلط؟ ما صار. DI. DI. Wow. حتى سلطون روحه يعلق ويانا. Okay. ايوه، nice nice. 1-1. اكثر set hype في البطولة. جرب دف صح؟ Keeping things close. Tails Shadow، اغنية قديمة هاي. اي، ما تشوفون boomers. هاي يلعبون Tekken هم؟ يمكن، ما ادري. 1-1 last game. هذا مو best of 5، best 3 صح؟ Best of 5، best of 5. 5. اوه، ها اي round؟ 7 7، يعني top 8 بعد. Nice. صراحة ما نفسه تعلق. خليه يعلق بدالي. عبد العزيز الحين لي تبي تسولف commentate احسن عنا نحن الاثنين. اي والله. Okay، يلا big. بس teammates بنعلق. جالس. اي لا، عشان teammate. شوف السالفه، ليش الاثنين يلعبون كازوير ميشيما؟ سلطان فايز على كازوير. إيه. سلطان فايز على كيلكس. فاتك ال game اللي طاف. تو كيف سوي؟ كان 1 stock سلطون وياب 2 stocks، ياب zero to death. قاعد سوى احلى comeback ها. ايه. Okay، عفوا، انزين خلينا نشوف سلطان ضد كيلكس. هذه سنة 2022، أول مرة ظني لعبوا ضد بعض سنة 2018. 2019. ما بلاعبين. على ما اتوقع إيه. لان دوم بسيط مسخروني يلعبون ضد بعض. سلطان انتحر. ما ياب ال tech. هي السالفة انه يعني UE Smashers Classic. ايوه، هو قبل كان سلطان هو ال bracket demon حق كيلكس. كيلكس كان ما يخسر زي اي حد غير سلطان من ايام سماش 4. زين، بعدين يوم جت Ultimate ما اعرف شو كانوا يلعبون اصلا، ما اعرف اذا في مرة لعبوا ببعض Ultimate. كيلكس اصلا ما يلعب كازويا، يلعب ايه، بس عشان الديتو يمكن. يتمسخرون. حتى سلطان يعني ال secondary كازويا. ترى قلت لكم دوم يتمسخرون يعني. ايه. بشكل عام كيلكس يلعب سوفيروث وانسينرور واحيانا okay. Okay. Okay، اوه. Nice combos، بس. ايوه. Thunder God Fist، 2-1 حق سلطون. Okay، ميسي صار يلعب Melee. Thunder God Fist. MBG, why you're not playing? اختار random كيركس. Okay. This is the classic matchup. زين، طلع له Young Link وردي. هذه lore matchup، سلطان دوم يخسر ضد Young Links، هذه Links بشكل عام. اوه، عنده reflector. Taking some time away from Smash. MBG، انت الاسبوع الجاي بتي. I cannot believe it. زين، اوه اوه، nice SD. يعني اتوقع ال combo اللي تو سلطان سواه او اللي كان بيسويه كان combo وايد حلو، بس انتحر. Wow. He held down for too long. ايه اتوقع. Wow، nice double parry. هاي ال forward مال كازويا وال forward 3 مال كازويا وايد تخوف صراحة. ال angle اللي طيرت وايد تخوف. Okay، up B out of shield، حول devil. Oh my God، 33 damage. Oh، demon paw. Oh، electric. Oh، okay، هاي فرصته. ما سوى punish. Oh، بس oh، God damn، شو كان ال combo اللي كان يحاول يسويه؟ سوى demon paw على down tilt على بس okay. بعدين بدل ما يسوي smash attack سوى down smash على ما ادري شو على ها. It's like يعني صح انه يعني سلطان okay، up B out of shield. هل سلطان اذا فاز سلطان هال game بيوصل top 6. سلطان يحاول يمسك fishing for the grab. Okay، nice roll. كيلكس جالس يشرد. Stature kick. ها هاي فرصة كيلكس حاليا انه مودي سلطان في oh، while standing 2. Okay، ضيع ال electric. ها oh، nice tech على air dodge SD. 2-2 2-2 final game. كيلكس is a lucker. Okay، 2-2. سلطان غير من oh، يس نشوف مايند. زين، اثنيناتهم اختاروا random على اخر game. Final game، random destination. Yikes، كيلكس يلعب هاي اللعينه هذه. He fell for the trap card. كيلكس يلعب هاي من اللعينه، الله يغربلها. سلطان مو بلازم يعرف يلعب هاي الشخصيه، شي ولا شي بيخسر. What the fuck، I'm sorry شباب، ما كنت اعرف ان هاي الحركه تسوي reflect. شو هاي ال match up؟ يعني تعرف واحد منهم عنده وايد keep out حلو والثاني يضيع ال keep out حق الاول. You didn't know؟ لا. This is unfortunate. This is unfortunate. ها ها GG's سلطان out of the tournament. GG's. GG's. It was a good round for Sultan, beating Snack and losers. Nice option coverage from Calyx. Huh? Is this the end? Oh, sorry شباب، حمست شوي. Nice back air من سلطان، غطى اليد بس، اليد. The arm of Min Min. Oh، nice forward smash من سلطون. ذبح كيلكس في الصد بعد. God damn. Oh my gosh. Take this. Huh? Huh? Oh, take this صوب الثاني mind games. Is this هل سلطان بيسوي اي نوع من ال adapt؟ Invincible to grabs. Okay, nice down smash. قصدي مش nice down smash. That was a bad down smash. Nice. GG's. سلطان على الاقل طلع الخامس. لا، طلع السابع صح. Top 8، top 8 حق سلطان. 55%. Nice forward charge forward smash، تغطي كل شيء. زين، هل اوه، up air. Okay، من off stage عندها نقزه تقدر توصل تسوي كل شيء. Wow، parry، بس ما حاول يسوي jab، ما قدر يسوي شيء. Grab من كيلو. Is this the end? Nah. Nice up B. Nice up B. Forward smash, he's dead. GG's, GG's. 3-2 حق كيلكس. كيلكس بيلعب ضد منو؟ كيلكس بيلعب ضد خسران بين كي جي ونبته. كي جي منو؟ ونبته.